بالزهر لحظ الموقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيملي غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخاجل، فقال بستني فلم يجد بالقوبل. وقلت واصلا فجاء صوت من علا، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخوذ ما ضارب من فعل هذا الرجل، فولولت فلي ولي يا ويل لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، لما رأته أشمط يريد غير القوبل. وبعده لا يكتفي إلا بطيب الوصل لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنوقل، وفتية سقونني قهوة كالعسال لي. شممتها بآنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دندن لي والطبل طبطاب لي، طب لي. والرقص قد طاب لي والسقف قد سقسق لي. شوى وشاهش على ورقص فرجلي. وغرد الغمر يصيح مالل في ماللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جاملي في السوق بالقلقلل، وكل كعكعك خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء مالك معظم مبجل. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدام لي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفة يعجز عنها الأدبل. نقشتها بأنملي على صخرة من جبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.